السلام عليكم، عاملين ايه يا شباب؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم اشرف محمود من قناة فكرة تعلمني. النهاردة هوريكم الغسالة دي فيها مشكلة، غسالة الاطفال بتاعتي. هنشوف ايه المشكلة بتاعتها ونحلها. هنا هندور الغسالة اهو، وادوس على المروحة نشوف ايه المشكلة فيها ونحلها ان شاء الله. تابع معايا الفيديو للاخر. هنا انا ماسك الغسالة بايدي وهي شغالة. الغسالة دي مشكلتها في سير بتاع الموتور. هنشوف ايه المشكلة بتاعته وهنحلها ان شاء الله. انا ماسك الغسالة بايدي اهو، هسيبها وهي دايرة متوصلة بالكهرباء. هنا المفروض عزم الموتور بيبقى جديد. هنلف الغسالة وهنفكها نشوف ايه المشكلة اللي فيها. هنا انا بفك الباب الخلفي بتاع الغسالة. الغسالة دي غسالة الأطفال فريش 3 كيلو. هنا بنفك 3 مسامير اللي هما السن فك. هنشوف السير ايه المشكلة اللي فيها ونحلها. هنا ادي الموتور زي ما حضرتك شايف. انا بدوس على السير اهو، في مشكلة ان السير بالبديهي هو متكسر. الغسالة دي اول مرة تتفك، بقالها داخل في 7 سنين او 8 سنين. اول مرة تتفك. ودي زي ما انت حضرتك شايف مكونات الغسالة: الموتور والمروحة ما بيناتهم سير. هي المكونات بتاعتها خفيفة، هو سير الموتور والمروحة وبيناتهم سير، والخرطوم بتاع المية بتاع الفايز اللي هو اللي بنفضي فيه منه الغسالة. وفي الجنب ده انا كده بلف بتاع المروحة بتاع الموتور عشان نشوف مشكلة السير دي فيها ايه. بس انا ملاحظ ان هو السير ده متكسر من جوه ومحتاج يتغير. هنا نجيب البيبة ال10، هنفك القواعد بتاعته اهي. دي قاعدة وفي قاعدة تاني هنغيرهم ان شاء الله. نغير عادي ومفيش اي مشكلة فيه. هنا دي البيبة ال10 اهي، بس باين على المسمار ده قافش فمش هيفك معايا بسهولة زي ما حضرتك شايف. تابع معايا. اذا عجبك الفيديو هتعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. كده انا هحاول افك سير الموتور. هو مكتوب عليه 32 و518 زي ما حضرتك شايف اهو. ده الرقم. الغسالة دي خفيفة، الغسالة دي عملية احسن من غسالة اللي هي الفول اوتوماتيك او الهاف اوتوماتيك. الغسالة دي يا جماعة بتنضف احسن من الغسالات الاوتوماتيك. وانا السير ده كان عندي بتاع الغسالة الاوتوماتيك، هنشوف كان هيشتغل عليها ولا مش هيشتغل. هو يعتبر زيه نفس الحجم، بس هو ده واسع شوية. ان الرقم اهو مختلف. الغسالة دي انا بسميها الغسالة القروبة. ادي اهو مدخل الكهرباء بتاعها. هنا مش عايز يتفك.
المسمار واحد اللي بيتفك. هنا هطلعه خليه يلف من على الموتور وهيطلع ان شاء الله سهل، مفيش اي مشكلة. هنا طلع من الناحية اللي هي بتاعت الموتور، نطلعه من الجنب التاني اللي راكب في المروحة. كده المفروض ان هو طلع، نشد السير ونطلعه ان شاء الله سهل وبسيط. ادي السير، بس عشان مكان الموتور ضيق. وادي السير هنا خلاص هيطلع. تابع معايا الفيديو للآخر. لو عجبك الفيديو اشترك في القناة وفعل زر الجرس، رأيك يهمني. ادي السير متكسر كذا حتة، ادي واحد، ادي اتنين، ادي تلاتة، ادي اربعة، ادي خمس حتت. السير ده من بقاله 9 سنين او 8 سنين راكب في الغسالة، وأول مرة يتفك منها. هو رقمه زي ما قلتلكم 518. ادي اهو الرقم، وادي 32 مكتوب عليه. نشوف السير هل ده هيبقى قد السير التاني بتاع الغسالة الفول اوتوماتيك ولا لأ. تابع معايا. وادي مكونات الغسالة، حاجتها بسيطة غير الغسالة الفول اوتوماتيك، مختلفة كتير. ده عبارة عن الموتور والمروحة اهي. دي المروحة اللي انا بحركها دي، وده الموتور. ودي الضفيرة بتاعتها اللي بتشغل الغسالة كلها، هي دي. ده اللي رايح للانتر، طلع فوق هنا للزرار اللي فوق ده. وده اللي جاي لمدخل الكهرباء، المدخل بتاع الكهرباء. دول 3 سلوك بتوع الكهرباء اهو. دول ال3 سلوك خلينا الضفيرة اهي. ده السلوك بتاع الموتور، سلكين. ده الأرضي، اهو. ده السلك الأرضي اهو واصل بالموتور، طالع من الغسالة. وبعد كده السلكين دول الكهرباء. ده هو اليمين والشمال بتاع الموتور. وده السير اللي احنا طلعناه ده، اللي هو بيوصل من الموتور حركة المروحة من جوه، اللي هو السير ده. ادي كل المروحة دي مروحة أطفال، بتاع ده غسالة أطفال. ده شكل الموتور من تحت خالص، القاعدة بتاعت الغسالة. دي هنا الغسالة اهي. ادي الغسالة كلها، غسالة أطفال. ده مكان المية، ده مدخل المية بتاعها. مدخل المية، موتور انتر. والموديل بتاع الغسالة ده اللي هو ايه، المفتاح اللي بيشغل الغسالة بالتايمر بتاعه. بعد كده بتفصل لوحدها. وادي الغسالة من جوه. دي المروحة اللي قلتلكوا عليها. كل
كلها بلاستيك، عبارة عن بلاستيك. هي خفيفة خفيفة يعني هي مش تقيلة يعني. هذا بس تحطها في حجرك وتجري بس. هنشوف بقى السير نغيره ان شاء الله تشتغل تاني مفيهاش مشكلة. من ساعة ما كنت بمسكها كده المفروض ان هي ما تتمسكش يعني وانا مشغلها، انما هي كده سهلة خالص، مينفعش اجيبها يمين اجيبها شمال عشان خاطر ادي السير بتاعها. هنا كسروا الغطا بتاعها. الغسالة دي عملية ما حجمها صغير بس شغالة بتقول يعني. ان شاء الله هتتابعوا معايا الجزء التاني من الفيديو، هنعمل الفيديو على جزئين ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نصلحها وان شاء الله ايه تتابعوا معانا للاخر لما نيجي نجيب السير بتاعها ونيجي نغيره، نبقى نكمل الفيديو.